سلام دعني هبلنا زخبركم تخاطاتلتي لسان تقارو زيناتات نايزعلت حيزنا مصينا لنا فلما قلنا غندقن ديار استاتم كاب معراب تقراي حدش حابريتاتا سميعون لعلو توكلت منغست أمريكان تكال ترادو كاتوليكن آب تقراي بز تقبر هسوس حاجز عدتي سالد آلوهم أول قايت حيال متقعتك مستجمرة زقل زينا وصيم إتيبي هاند بتاو متقعت أيراب لعلنا إرتر حيلتات كام تفنو ينقرالهم كاب جنرالات تقراي حدش حابريتاتا سميعون مكتل مينيستر قدات وصاي أمريكان أزازت أزاز أفريكان أمريكان أبا هقراوي إكسيبان أفيشن حيل أيار إثيوبيا عدوتا كايدان أبي أحمد حدش مجلسات يوصا كامزولوت هقاليسان زبلون كالتنا لونا حجر معنا وزرزران فلما كنت شانلنا سبسكرايب مدلاتنا رمو لايكن شيران بمقار بيتسابي خونو سناي مكتتال لعلو توكلت منغست أمريكان تكال ترادو كاتوليكن آب تقراي آب زتقبر حسوس حاجز عداتي سالت آلوهم كاب منغست أمريكان تكال ترادو لمعات كاتوليكن زتوزعصو لعلو تحلفتن كإلاتاتن آب تقراي بمحوراوي رديئة تقراي ويدما مارت آب زسالت عدلا حسوس حاجز مقبي تعزبتي يقبرالوهم بدكتور كاريلوس وانجو أب أمريكا حلاف بيت صحفة سبقوا حجز مرح زي الأخت مالي عسرت تشعات ترخلتشن عسر شماتن عم تمرت أب كتما وقران حوزينن أقبابن سرعتن كذا تعدلها هسوس حجز تعذب خوينو مستتك أم تدمام يتغير إيام تساتف تزوها بزول حجز كساب حجي بهوات كصنحو لعلقدا زبركة خوينو جنام أب متأنن عينة زوها بهسوس رديت ممحياش كجبر اللون تماقايش حساب أقربام سأقم تمزابلتي علبات زرخكب ناب مربتنا تنملس إيو ناب مربتنا كنملس حجزنا قبل دما تمحزينا نتم عدوتنياتات حتصير مبرهز هبوانا دايركتر مارت أيتا تخلوينا السفا منغستن حزبن أمريكا بفلاي تمزابلاي حزبنا بهوات كأصل تقبر وزلهم صراح متكاتا زي بالإيو نزد ما لعلم سجانا يقبأ دحر مبال مارت ونز مسح حجز بقوانا نابتتك أم تختب الصحية إلام اتعدت نزقصلو خلدتا معالتا دما آب ما خلاي زباك أصلي كبل كاب متحباباري ركب حزب تتكال زترخب حابريتا يا ملخت إثيوبيا هاند بتاو متقعت أيرا بالعلناي إرتر حيلتات كام تفنو ينقرالهم وطر إرتران إثيوبيان كاب جزينا بجزي أبز تقعدد الله بزحج ساعات إثيوبيا بالعلناي إرترا وانا حيل استوحال اللبوتان سراويتن قدي ما اختتقع كم تخيل زتفلالي وتهدراوي منجتات يقلص علوهم كم زفلت قدماي مينستر دكتور أبي أحمد أب مبل 9 عام زخري حيل أير إثيوبيا أبز اسمعو مدرة كم أوروباويان حيل أير إثيوبيا كساب كل تشحن سالسان أب حمشاي ولدان مسججار مدب كم زلوا جلس إنا يرئيهم حمشاي ولدو حجرات مالت زمناونا يوقع مزلوهم معبولاتات وارزت أغال لأيون قدماي مينستر أبز اسمعو مدرة زمناو خونتات أو حيل أير إثيوبيا بمجلسهم نتهاجر زفتاتن حيلتات نايمت أنقاطها الأخدام حلاليفالو بتوسخ إثيوبيا أب ميق 21 نزز أن حاجرات لألاونتن ربح أن مكل خالد دلوز وخان حيال حيل أير كم زلوا زملاخت مدرون أسمعيهم بتوسخ حيل أير إثيوبيا زقصلها حموش عمتات بزمناو مسارحتاتن حيل 7 كابراو عي ولدو ناب حمشاي ولد خساقاقر مخانا سميرلو اللوم زمناو نفرت حيل أير إثيوبيا مبل 9 عام الزخر حيل أير إثيوبيا نمزكر أبز تخايد مرئيت أفيشن مرئيت زقربا خوينا حيل أير تكالاو عاو مزارعي مرئيتاتون أقربهم أو قرن أفريقيا عدد كوينات أب زير حق كباب السودان أو كوينات حد كتقاتو كلا دو السودان دما أو وطرة تركب زمدنا أن ببقوانونا تبلاشوا زنحي إثيوبيان إيرتران وانسقات كوينات عقات إموانا اللو كبلو عالم لغاتان تنتي حبرون كم زيلان دهالو إيو دما قدماي منستر إثيوبيا أبي أحمد أب زحلفة سلستا أب العلي إرترا ترير متقعتك آلات بمنفس عام كساب حجنتن جزئين زحلفن ميق 21 زعينتن نفرت وقع تونن حاجر مخانا بمجلاس نتا زترعاء سيو سالاسا زعينتن نفرت وقع زعطات حاجر كتدفر كتحسب كم زي بلا أتنقيهم تقدماي مينستر ب24 تري مبل 9 عام الزخر حيل أير إثيوبيا بستخايد سنة سرعات أبز اسمعون بتلفزيون إثيوبيا بغطتها زتفنوها مدرء إثيوبيا زتوحب مريت نمملاس كاب التجبرو سعر دو كم زي تبل أتنقيهم
ኣብታ ኣጋጣሚ ሓይልታት ኣየር ኢትዮጵያን ሕብራት ዓረብ ኤሚሬትን ካብ ከተማ ቢሾፍቱ ኣብ ዝተኻየደ ስነ ስርዓት ሱዙ 27 ሱዙ 30 ካልኦት ዝማዕበላ ነፈርቲ ውግእን ዘሳተፈ ምርኢት ኣየር ኣካይዶም ኣለዉ። እቲ ቀዳማይ ሚኒስተር ነዚ መግለፂ እዚ ዝህብ ዘሎ ኣብታ ኣዲስ ኣበባ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ልዕላዊ ተበጻሕነት ንኽህልዋ ነታ ቀዲሙ ብዘይፍትሓዊ መንገዲ ንኤርትራ ዝተዋሃበ ዝብልዎ ወደብ ዓሰብ ናይ ኤርትራ ንምርካብ ብዝገብርዎ ዘለው ጻዕሪ ምስ ኤርትራ ዝተፈጠረ ወጥሪ ንዓረገ ኣብ ዝኸደሉ ዘሎ እዋን እዩ። እዚ ከምዚ እንዳሃለወ ድማ ላዕለዎት ኣማኸርቲ ሰራዊትን ሲቪል ኣመራርሓ ኣሜሪካን ሎሚ ኣዲስ ኣበባ ኣትዮም ኣለዉ። ብክልተ ዓበይቲ ናይ ውግ ኣውሮፕላናት ኣሜሪካ ተጻዒኖም ኣብ ቢሾፍቱ ሓይሊ ኣየር ኢትዮጵያ ዝበጽሑ ኮይኖም ዓብዪ ትኹረት ስሒቦም ኣለዉ። በዚ መሰረት ድማ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ዝተሓሰበ ውግእ ናይ ውክልና ክኸውን ከም ዝኽእልን ከም ኤርትራ ዝበለ ሃገራት ዘስግእ ምዃኑን እንዳተገለጸ ይርከብ። ምክትል ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካን ኣዛዚ ትእዛዝ ኣፍሪካ ኣሜሪካን ኣብ ኣህጉራዊ ሲባን አቪዬሽን ኃይል አየር ኢትዮጵያ ዕደታ ካይዳው ምክትል ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ አሜሪካ አዛዘ ትእዛዝ አፍሪካ አሜሪካ ጀነራል ደጊቬን አንደርሰን ኣብ ሃገራዊ አክሴባ አቪዬሽን ኃይል አየር ኢትዮጵያ ዕደት ከም ዘካየዱ ጸብጸባት ማዕኸናት ዜናት ሃገር ሓቢረን ካብ ኢትዮጵያ ሓላፊ ስታፍ ሰራዊት ኢትዮጵያ ፊልድ ማርሻል ተሳተፈት ሓበሬታ የመልክት ኣብቲ ኤክሴባ ኃይል አየር ዝርከቦም ጉጅለ ኢንዱስትሪ ምህንድስና ምክልኻል ፋውንዴሽን ኃይልታት ምክልኻል ዩኒቨርሲቲ ምክልኻልን ካልኦት ሃገራውያን ትካላትን ውጽኢት ፍርያት ኣቕሪቦም እዮም። ኣብቲ ኤክሴባ ዝተርኣየ ወተሃደራዊ ቴክኖሎጂ ኢትዮጵያ ንነዊሕ እዋን ዘረኸበቶ ዓወት ዘንጸባርቕ ምዃኑ ሓለፍቲ ኃይልታት ምክልኻል ኢትዮጵያ ገሊጾም። ምክትል ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ክሪስቶፈር ላንዳው ድሕሪ ዕደቶም ንዝተገበረሎም ሞ ኣቀባብላ ምስጋናኦም ብምግላጽ ኣብ ኢትዮጵያ ብምህላው ክብሪ ከም ዝስምዖም ብምጥቃስ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኣሜሪካን ዘሎ ርክብ እናተጠናኸረ ከም ዝቕጽል እውን ገሊጾም። ኣዛዚ ኣሜሪካ ኣፍሪካ ጀነራል ዳግቬን ብፍላይ ድማ ከም ኣልሸባብን ዳዕሽን ዝኣምሰሉ ግብረ ሽበራዊ ጉጅለታት ንምክልኻልን ንምጥፋእን ብሓባር ክንሰርሕ ኢና ኢሎም። ኢትዮጵያ ኣብ ከቢድ ዲፕሎማስያዊ ክሳራት ትርከብ ከም ዘላ ተንተንቲ ፖለቲካ እቲ ሃገርን ገለገለ ምሁራትን ኣብ ዝገልጽሉ ዘለው እዋን መንግስቲ ኢትዮጵያ ድማ ልዕልና ዲፕሎማሲ ይጎናጸፍ ከም ዘሎ ቀጻሊ ኣብ ምሕባር ይርከብ። እዚ ምርኢት ኤክሴባ ኃይል አየር ብዶክተር አብይ አሕመድ ፕሮፓጋንዳን መፈራርሕን ኢላማ ክውዕል ብምግባሩ ካብ ብርክት ዝበሉ ኤርትራውያንን ተጋሩን ምስልዊ ኩነታት ብምትሕሓዝ ዝተፈላለየ ግብረ መልስታት ይወሃበሉ ከም ዘሎ ጸብጻባት ማሕበራዊ መራኸብታትን ገለገለ ማዕኸናት ዜናን የመላኽት። ዜናታት ናይ ዝዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ስለምከታተልኩም ነመስግን። ሰላም